اهلا بيكم متابعين الحلوين. فيديو النهارده بقى يخص كل عروسه كده بتجهز ومش عارفه تجيب بقى الرفايع كده بتاعه الادراج، مش عارفه تجيب ايه او ايه الحاجات اللي بتيجي. لازم تتفرجي على الفيديو ده لو انت عروسه وبتجهزي. انا عملت لك الفيديو ده عشان لا تفكري ولا تحتاري. جمعت لك كل رفايع المطبخ اللي هي بتبقى في الادراج كلها في فيديو واحد. هوفر عليك النهارده واقولك ايه الحاجه اللي تجيبيها وايه الحاجه اللي مش يعني ايه مش من المستحب ان انت تجيبيها او اللي ملهاش لازمه في الادراج، وايه الحاجات اللي استعمالها ضروري، وفي حاجات استعمالها عادي بسيط خالص ممكن تقدري ان انت تستغني عنها. بس طبعا ما تنسيش تشجعيني باللايك وتشتركي في القناه لو انت على اليوتيوب، ولو انت على الفيس ما تنسيش تعملي متابعه. ويلا بينا على الفيديو يا حلوين. وطبعا انا عامله على اليوتيوب فيديوهات كتير تخص جهاز العروسه، في المفروشات، في البلاستيك، في الادوات المنزليه، فكل ده خشي شوفيه على اليوتيوب يوميات ام عمر. يلا بينا بقى نشوف الكرتونه اللي معانا دي فيها ايه. اول حاجه كده وهي علبه الايس كريم ديت. علبه الايس كريم ديت بتكون علب كده معاها عصيان بتحطي فيها الايس كريم وتحطيه في الفريزر بيخرج متلج كده. بتشيليه بقى كده بالعصيان بتاعته، فهي حلوه قوي. تاني حاجة وهي مضرب النسكافيه. مضرب النسكافيه ده بقى كله بقى اليومين دول بيحب النسكافيه وبيحب يعمل كابتشينو ونسكافيه وايس موكا والمشروبات اللي طالعه جديده ديت. فطبعا لو انت بتحب المشروبات ديت لازم تجيبيه. وطبعا المضرب ده لا غنى عنه في المطبخ خالص، يعني انت ممكن تستغني عن المضرب الكهرباء مثلا لو اهلك مش متوفر معاهم ميزانيه ان هم يجيبوه، لان طبعا احنا المفروض ما نضغطش على اهلنا ونحملهم طاقه فوق طاقتهم. اللي قادرين يجيبوه لنا يجيبوه لنا، واللي مش قادرين عادي خالص مفيش حاجة هتوقفنا. زي ما انتوا شايفين كده المضرب ده تحفة، استعماله جميل جدا جدا، فلازم تجيبيه حاجة خامة نظيفة كده زي ما انت شايفة علشان يستحمل كده الشغل معانا في المطبخ، لانه من اساسيات المطبخ. زي ما انتوا شايفين ده بقى الشاكوش بتاع البفتيك والبانيه، ده بقى اللي بندق بيه كده البفتيك والبانيه. هو بصراحة عندي بقاله 7 سنين ما بعملش بيه حاجة اصلا، اولادي بيلعبوا بيه. لكن ده طبعا من الحاجات الأساسية. أنا هقول لكم النهاردة الحاجات الأساسية اللي بنستعملها استمرار في المطبخ، والحاجات اللي هي ايه مركونة ملهاش اي لازمة. زي ما انتوا شايفين ده بقى حاجة اساسية كده، ده بقى تشتغل معاكي مبشرة بطاطس، مبشرة شيبسي، تشتغل معاكي مبشرة بصل بدل ما تشغلي الكبة. فده طبعا حاجة اساسية جدا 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 من اساسيات المطبخ. حاجة طبعا مش لازم ننساها كمان المعايير بتاعة الدقيق بقى والكيك والحاجات ديت برضو أساسية، بتعايري بيها الكيك طبعا، وبتبقى أحجام فوق بعضها كده زي ما انت شفتيها. دي بقى شيالة البطاطس اللي بنشيل بيها البطاطس كده والطعمية من الزيت، ده طبعا حلوة قوي، يعني انا بتاعتي اتكسرت رجعت اشتريتها تاني. حلوة قوي بقى في الاستعمال كده، بتطلع البطاطس والطعمية والحاجات دي من الزيت، وبتصفي منها الزيت خالص قبل ما بتشيليها من الطاسة. وديت المساكة، انصحك نصيحة، انا جربت المساكة السيليكون. المساكة السيليكون وحشة جدا. هات المساكة اللي هي الستانلس ديت استعمال عن المساكة السيليكون. المساكة السيليكون بتسيح وبتتقطم كده وما بتبقاش حلوة خالص يعني، لكن بصراحة الستانلس استعمالها حلو، فنصيحتي هات الاستانلس احسن. دي بقى قطعة التفاح، طبعا السعر اللي مكتوب عليها ديت مش موجود خالص، ديت حاجة كده جايب قلب بتهيالي سنتين، فدي اسعار قديمة. سعرها الوقت بتهيالي ممكن يعدي 50 جنيه، يعني الاسعار الحاجات دي رفعت قوي قوي قوي. يعني ربنا يكون في عون اي ام واي اب بيجهزهم، ربنا يرزقهم كده برزق بناتهم يا رب العالمين. دي بقى سكينه كده فرداني، دي بقى غير السكاكين بتاعه الشنطه، غير السكاكين بتاعه الحامل، ديت سكاكين كده فرداني بتيجي صغيره، بتتحط كده يعني مش عايزه اقولك ان هي بنستعملها عن اللي هي بتبقى في الشنط. ده بقى كده المقص زي ما انتوا شايفين كده، لازم برضو نجيب مقص كده خامته حلوة، لان المقص ده بيبقى استعمالك، بيبقى روح المطبخ كده. يعني بتنضفي بقى سمك، بتنضفي كده اي حاجة، بتقطعي بيه حاجات كتير بقى في المطبخ، فبيبقى اساسي كده في المطبخ، فلازم نجيبه خامته حلوة. دي بقى المدرجة او الدراجية، احنا بصراحة جبناها بدل النشابة. النشابة بصراحة مش استعمال خالص، انا جبتها ورمياها عندي في المطبخ ملهاش اي لازمة. فانا بصراحة نصحت اختي ديت وقلنا لها هاتي مدرجة او دراجية تكون نظيفة، خامتها كده حلوة زي ما انتوا شايفين ما شاء الله خامتها عاملة ازاي. فنصحناها قلنا لها هاتيها هي احسن من النشابة. النشابة بتبقى كبيرة كده ولا بتفرد ولا ليها اي استعمال اصلا، فبصراحة ديت استعمال عنها
وحلوة عنها قوي. طبعا ما ننساش المقاور، نجيب اربع مقاور كده على الاقل، ونقور بقى بيها الكوسة كده والبتنجان والحاجات الخاصة بالمحشي. طبعا احنا هنبقى ستات شاطرة، مش هنجيب الحاجات دي كلها واهلنا تصرف علينا ونعنع في الادراج، لا نبقى ستات شاطرة كده ونعمل كل حاجة. طبعا الاسباتيولا دي من الحاجات الاساسية كده في المطبخ اللي لا غنى عنها ابدا ابدا ابدا، يعني حاجة كده اساسية جدا. ودي مخرطة الملوخية، شايفين ما شاء الله خامتها عاملة ازاي، عجباني قوي. خامتها كده حلوة. ده طبعا اساسي للي بيحب بقى يخرط الملوخية، لكن انا عامة حاطة بتاعتي كده في الدرج، وبستعمل الخلاط، ملوخية الخلاط، ملوخية سكر. لازم اعمل لكم فيديو عن ملوخية الخلاط، بتخلي الملوخية قشطة. لكن انا طبعا مفيش وقت ولا فيها مجهود اقعد اخرط بالمخرطة. زي ما انتوا شايفين دي هنا بقى هراسة البطاطس، طبعا طلعوها باشكال جديدة بقى، يعني انا بتاعتي كده اللي هي الستانلس العادية، لكن طلعوها عاملة زي الجرانيت كده، ما شاء الله شكلها جميل زي ما انتوا شايفين كده. تعالوا بينا نشوف بقى معانا ايه. دي بقى قطعت البيتزا وقطعت بقى المعجنات، عشان لو بتعملي معجنات وبتعملي بيتزا كده. دي قطعت البيتزا، هاتيها برضو الخامة الاستانلس ديت عشان ما تتكسرش وتبقى استعمالها حلو زي ما انتوا شايفين كده. ديت شكلها. انا حبيت النهارده اختصر لكم على قد ما اقدر واجيب لكم كل الحاجات اللي بتبقى في الادراج، علشان بيبقى فيها عرايس مش عارفين يجيبوا ايه، او ام الاول مره بتجهز ومش عارفه تجيب لبنتها ايه. تعالوا بينا بقى نشوف دي ايه. ديت 3 مصافي، 3 مصافي دول كده بيجوا مع بعض في ورقه واحده كده زي ما انتوا شايفين بقى. مصافي إيه، ليسون مصافي بقى ايه، لازم تبقى عندك اساسيه كده في المطبخ، حاجه لا غنى عنها. في حاجات طبعا انا قلت لكم لا غنى عنها، وفي حاجات نقدر نستغنى عنها خالص ما نجيبهاش، يعني هي مش حاجه اساسيه لكم عليها الوقت. طبعا السكاكين ديت استعمالها حلو قوي. دي بقى استعمال المطبخ، اللي هي السكاكين الصغيره كده، بتعملي سلطه، بتعملي اي حاجه. إيه يعني ايه غير الشنط والحامل والحاجات اللي بتبقى على الرخامه، لا دي السكاكين الصغيره ديت بتبقى استعمال قوي، هي اللي بتلاقيها كده تحت ايدك طول اليوم. زي ما انتوا شايفين دي بقى، دي المعلقه السيليكون، وديت الفرشه السيليكون، و الاسباتيولا السيليكون. دي حاجات اساسية لا غنى عنها في المطبخ. دي التلات حاجات كده لا غنى عنهم خالص، لازم كده يبقوا موجودين عندنا في المطبخ. دي بقى قشرة البطاطس، قشرة البطاطس النوع ده انا بحبها قوي، بتاعه اتكسرت وزعلانه عشانها، ولازم هدور عليها بتيجي منين واجيب واحده. دي بقى عصرة الليمون، انا مش شايفاها حاجه اساسيه بصراحه، انا ما بطلعهاش، انا بقى بقول اللي يخليني اروح اطلعها من الدرج واعصر بها الليمون اكون قطعت الليمونه وعصرتها. مش عارفه بقى في حد زيي ولا لا، بس انا بحب اعصر بايدي. دي بقى كده بتيجي فرداني، بتبقى بتاعه الشوربه، بتبقى برضو حلوه قوي. ايه للحاجات الخفيفه كده، يعني ايه مش للحاجات التقيله. زي ما انتوا شايفين ده بقى مطرب الدبان والناموس بقى والحاجات اللي زي كده. دي بقى برضو قشرة بطاطس تانية، بس هي بصراحة عجباني قوي. قشرة بطاطس وفي الظهر سكينة، يعني ايه, عايزة تستعمليها قشرة بطاطس بتدخلي السكينة لجوه، عايزة تستعمليها سكينة بتدخلي قشرة البطاطس لجوه. فهي بصراحة استعمال حلو قوي. طبعا ايه ممكن نجيب قشرة بطاطس كده او 2 او 3، لانهم ايه من الحاجات اللي بتتكسر بسرعة، فعشان يبقى عندك منها حاجة او 2. دي بقى هراسة التوم. هراسة التوم دي طالعة جديدة، بتحط التوم فيها كده وتضغطي ضغطة جامدة بتنزلك التوم مفروم. ففي حاجات طبعا طالعة جديدة لسه ياما هيطلعوا اكتر. وطبعا مفتاح الانبوبه، اوعي تنسي مفتاح الانبوبه، لا تخبطي على جارتك وتقولي لها هاتي مفك الانبوبه، لا طبعا ما تنسيش مفتاح الانبوبه. دي الشياطه، انا برضو مش شايفه ان هي مش لها استعمال قوي، مش عارفه في حد بيستعملها ولا لا، بس انا بصراحه من الناس اللي ما بتستعملهاش. بتاعتي كده محطوطه في فرن البوتاجاز ملهاش اي لازمه، بوطي كده على الرز وبوطي على الاكل واسيبه براحته خالص من غير شياطه. دي بقى كده اللي هي بتاعه الفرش بتاعه الاسنان، مش عارفه ايه اللي جابها هنا بس عادي بقى، هي جت معايا في الكرتونه فورتها لكم. بتاعه الفرش بقى والمعجون والحاجات اللي بتبقى في المطبخ. كمان ديت بكرة الخيط والابر والكلام ده، برضو مش عارفه ايه اللي جابها هنا. بس دي كرتونه كده محطوطه، ولقيتها عند اختي قلت لها والله اصورها للمتابعين بتوعي واعرفهم بقى ايه الحاجات الاساسيه اللي بتيجي في المطبخ. ده بقى الهون ده اللي عاجبني جدا، الهون ده عاجبني قوي. هون كده جرانيت تحفه بصراحه، شكله جميل كده ورقيق وهادي كده خالص. دي بقى كمان فوط المطبخ،
طبعا ما ننساهاش من الحاجات الاساسية خالص في المطبخ هي الفوط. نجيب كده حوالي 5 6 7 فوط كده يكونوا معانا كده في المطبخ، يعني حاجات من اساسيات المطبخ ما ننساهاش. زي ما انتوا شايفين كده بقى، دي كل حاجة تخص الادراج بتاعة المطبخ. طبعا في فيديوهات كتير عندي على الصفحة تقدروا ان انتوا تخشوا تشوفوها، فيها اطقم النيش بتاعة الكاسات كلها والكوبايات على القناة، وكمان المفروشات، وكمان البلاستيك. تقدروا ان انتوا تخشوا تشوفوا الفيديوهات دي كلها على القناة، هتعجبكم قوي. اسم القناة على اليوتيوب يوميات ام عمر. ما تنسوش تخشوا تشوفوا بقى وتشوفوا رصات النيش الجديدة ورصات الدولاب. لو انت عروسة كده ومهتمة بالتفاصيل دي، خشي شوفيها على اليوتيوب. اسم القناة على اليوتيوب يوميات ام عمر. خشي شوفي الفيديوهات هتعجبك قوي وهتستفادي منها كتير كتير. طبعا لو انت محتاجة اي تفاصيل او اي سؤال، يا ريت تكتبي لي في التعليقات وانا هرد عليك ان شاء الله. واي حد حابب ان انا اعمل له اي فيديو يكتب لي تحت، وانا عيوني لكم. هعمل لكم كل الفيديوهات اللي تخص شقق العرايس، كمان تخص النيش وتخص كل حاجة تخص العروسة. كده الفيديو بتاعنا يكون خلص. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.